Mes chers élèves, bonjour. J'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire la matière de l'SVT. Correction des exercices d'évaluation, les pages 42 et 43. Bonne chance. Exercice d'évaluation, restitution des connaissances. فبالنسبة للباج 42 غتفتحوا الكتاب تاخذوا الباج 42 في الاس في تي. فبالنسبة لهاد ليزيكزارسيس ديال باج 42 و 43 غادي نعطيكم لا ريبونس كاملة. فتابعوا معايا يعني باش ما ناخذش من وقتكم الكثير، فخذوا الدفاتر وكذلك جبدوا الكتاب. بالنسبة لهاد ليكزارسيس هذا ريستيتيون دي كونيسونس، جميع الأسئلة غادي تلقاو الأجوبة ديالها في هاد لا فيديو. إذن على بركة الله غتحاولوا تقراو. نقرا معكم فقط السؤال الأول وغادي نخلي لكم الوقت أنكم تاخذوا الكتوبة باش تخذوا لا كوريكسيون. إذن عندنا السؤال الأول كان définissez les expressions et les termes suivants: sismomètre, foyer, épicentre, faille, onde سيزميك. فبالنسبة بحكم أنكم عندكم هذا الكتاب هذا فقط جبدوا الكتاب تبعوا وغتلقاو كل سؤال عنده الجواب ديالو في لا فيديو. فحاولوا أنكم تنقلوا هاد لي زيكزارسيس ديفالواسيون هادو لي بلو فيغ، يعني حاولوا أنكم تكملوهم بحكم أنني مريضة ما قدرتش أنني نقرأ لكم الجميع، ولكن لا كوريكسيون فهي حاضرة. فقط خذوا الوقت ديالكم للنقل، من بعد خذوا الوقت الكافي انكم تنقلوا الاسئله اللي ما عندوش الكتاب. اللي ما عندوش الكتاب فيدير بوز باش يشوف الاسئله وغادي ننزل لكم ان شاء الله تعالى الاجوبه. اذا على بركه الله غادي تاخذوا لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس نيميرو 1 بالنسبه لاباج 42. ف تاخذوا هذه هي لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس نيميرو 1. فتنعتذر منكم بحكم اني ما نقدرش نقرا لكم لا الاسئله ولا الاجوبه. بالنسبه للاجوبه فهي مكتوبه، نحاول انها تكون واضحه من اجل انكم تمكنوا من النقل ديالها. هكا ديروا دي زيفور، من بعد شوفوا لا كوريكسيون باش تاكدوا من انكم تصحوا. بالنسبه للتتمه ديال السؤال الاول فتنتهي هنايا. فعذرا تنكرر عذرا منكم لانني ما غاديش نقدر نتكلم بحكم انني مريضه جدا. اذا غادي نمروا للتمرين الثاني في نفس الباج 42. التمرين الثاني الباج 42. فبالنسبه للبتيتا عندنا فري بي فو سي فري. هذا هو التمرين الثاني. Passons à la troisième exercice. فبالنسبة للأجوبة ديالو اللي هي هذه كذلك غادي نعاود نكرر لكم، تنعتذر منكم بحكم المرض، بحكم انني درت لكم لا كوريكسيون فما بغيتش نكتفي اننا ننزلها لكم في واحد ليماج، بالعكس بغيت نعطي لكم الوقت الكافي انكم تنقلوهم. وكذلك يعني ليكزارسيس ديال باج 42 و 43. فخذوا الوقت ديالكم باش تجاوبوا على الاسئله ومن بعد رجعوا لا فيديو باش ديروا لا كوريكسيون. فهنايا وصلنا ليكزارسيس نيميرو 4. التتمه ديالو غادي نحاول انني تبان لكم واضحه. la première partie في l'exercice numéro 4. فمازال عندكم مازال تتمه ديال التمرين الرابع في الباج 42. اذا خذوا وقتكم باش تاخذوا الجواب. كذلك غنمروا باش ناخذوا التتمه ديال التمرين نيميرو 4 باج 24 باردون 42.
La suite ديال la page 42 exercice numéro 4 فهذه هي التتمة ديالها عندنا B et C. فإلا تمكنتوا أعزائي التلاميذ أنكم تجاوبوا على هذا الإكزرسيس ديال الدعم والتطبيق بالنسبة لهاد المادة هذه، فجاوبتوا على هاد التمارين هادو، يعني ضمن أنكم تجيبوا 20 sur 20 في هاد المادة، لأن فقط إلا اكتفيتوا أنكم تجاوبوا على هاد الباج 42 و 43 فيكفي أنكم راكم رجعتوا درتوا واحد المراجعة شاملة للدروس السابقة. إذا نحاولوا أننا نمروا نشوفوا l'exercice numéro 5. L'exercice numéro 5 فعندنا فيه تيتا petite b petite c et petite d. فهذه هي la correction ديال l'exercice numéro 5 page 42. تنعاود نأكد وتنعتذر منكم. ويستحسن أن عندكم الكتب ديالكم فغادي تاخذوا الكتاب المدرسي وتشوفوا الباج 42 وكل اكزرسيس غادي نبدا معكم وانتم تنتبهوا يعني الاجوبه. حنا مازال كاينين في الاكزرسيس، احنا مازال في الاكزرسيس نيميرو 5 وهادو هما الاجوبه، هادو هما لا ريبونس. فتنتمنى انكم توفقوا في المواد جميع SVT الفيزيك المات سيونس الماتيماتيك العربيه. فحاولوا انكم غير تقراو شويه وتنظموا الوقت ديالكم، فان شاء الله تعالى تكونوا من المتفوقين. اذا غادي نمروا الريزونمون سيانتيفيك اي ايكونوميك غرافيك. إذا غادي نمروا الريزونمون سيانتيفيك اي كومونيكاسيون غرافيك بالنسبه لنفس الباج 42 بالنسبه ليكزرسيس نيميرو 1 فيها 3 ديال لي كيسيون. فانتبهوا معايا، فهذا الجواب ديال السؤال الاول، فيها 3 ديال لي كيسيون الاجوبه. الجواب الاول ديال لا بروميير كيسيون هو هذا، تيتعلق بالفيتاس. فخذوا وقتكم الكافي أنكم تاخذوا الجواب. فعندكم في الباج 42 جوج ديال المبيانات، فحاولوا أنكم تركزوا في هاد لا بارتي هادي ريزونمون سيانتيفيك اي كومونيكاسيون غرافيك. فقط بعد التركيز كافي أنكم تجيبوا نقاط متميزة. نتمنى أنكم تخليوا لي كومونتير. نمشيو على هذا المنوال في التحضيرات ديال المراقبات ولا الفروض ولا الامتحانات بهذا المنوال، أنني نخلي لكم المجال أنكم تنقلوا الأجوبة بالنسبه للدعم ديالكم في جميع المواد، اولا تعطيوني نتوما اقتراحات بالنسبه كيفاش تبغيو، واش نزيدو نسرعوا ولا نمشيو بنفس الميثود. اذا هذه لا سويت مازال في السؤال الاولاني في ليكزرسيس نيميرو 1 بالنسبه للريزونمون سيانتيفيك اي كومونيكاسيون غرافيك، نفس الباج 42 مازالين فيها. إذا خذوا الوقت ديالكم الكافي باش تنقلوا.
اذا غادي نمروا لا كيسيون نيميرو 2 في نفس التمرين اللي كيف ما تكلمت معكم raisonnement scientifique et communication écrit et graphique. هذا السؤال الثاني، ما تنساوش تاخذوا هذا السطر هذا لتابع السؤال الاول. اذا خذوا كذلك الوقت ديالكم باش تنقلوا لا كوريكسيون ديال السؤال الثاني بالنسبه للتمرين الاول في raisonnement scientifique et communication écrite et graphique. مازال عندكم لا سويت ديال هذا الجدول هذا. اذا غتاخذوا الوقت ديالكم الكافي. نطمح ان الصوره تكون واضحه لكم ان شاء الله تعالى. لا سويت ديال هذا الجدول هذا، هذه هي التتمه ديال السؤال الثاني في التمرين الاول، فخذوها باش نمروا لا كوريكسيون ديال السؤال الثالث. فدائما حنا تنتواجدوا في الكتاب ديال اونيفير بلس اس في تي بالنسبه دوزيام اني كوليجيال. فما تنساوش الباج 42 و 43 كلهم كاين ليهم لا كوريكسيون. بالتوفيق ان شاء الله تعالى للجميع. اذا نمر غادي ندوزو باش نشوفوا لا كوريكسيون ديال لا troisième كيسيون. لا troisième كيسيون هي هذه، خذوها ديروا كذلك لا كومباريزون مع الاجوبه ديالكم. اذا ما بقاش لنا الكثير باش غادي نمروا باش نجاوبوا على السؤال تمرين الثاني في الباج 43. تمرين ثاني في الباج 43. فتنقلوا التمارين ديالكم ولا تاخذوا الكتاب المدرسي الباج 43 وتاخذوا الاجوبه اللي غتلقاوها منزله في لا فيديو. فتنحاول انني نعطي لكم المجال باش تنقلوا. إذا لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس نيميرو 2 فهذا هو الجواب على السؤال الأول. هذا هو الجواب على السؤال الأول في التمرين الثاني الباج 43. فمطلوب منكم أنكم غادي تحدوا البروفوندور، discontinuité ou signification. إذن هذا هو الجواب بالتحديد. فقط هذا هو عندنا لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس السؤال الأول. هذا هو، ما كايناش زيادة.
إذا نمر الإجابة على السؤال الثاني، نفس التمرين اللي هو التمرين الثاني في الباج 43. إذا السؤال الثاني في الإكزرسيس كذلك الثاني الباج 43، هذا هو الجواب ديالو. فقط عندكم 3 ديال الأسئلة في التمرين الثاني، فتعرفتوا على خديتوا الجواب ديال السؤال الأول، إذا هذا هو الجواب ديال السؤال الثاني. إذا الإجابة على السؤال الثالث هو هذا. فما غاديش نقرا الأجوبة بحكم عندكم الكتاب المدرسي، فحددت لكم لي باج 42 و 43. نتمنى انني نكون قد عطيتكم المتسع من الوقت باش تنقلوا الاجوبه. حتى لما تمكنتوش فممكن انكم تخدموا ببوز، وهكا ممكن انكم تكتبوا باريحيه. إذا هنا غادي نمروا الإجابة على التمرين الأخير وهو التمرين الثالث في الباج 43 اللي فيه كذلك 4 ديال لي كيسيون. 4 الإجابة على السؤال الأول اللي هو هذا، كذلك الإجابة على السؤال الثاني عندنا هنا، إجابة على السؤال الثالث، وآخر شيء السؤال الرابع. بصح مازال ما كملش، غادي نحاول أننا نوضح لكم الإجابة قريبة إن شاء الله تعالى. فخذوا المتسع من الوقت باش تاخذوا لا كوريكسيون. اذا هادو هما اخر الاسطر في هاد ليكزارسيس هذا، يعني في هاد الاجوبه ديال التمرين 3 باج 43. اذا نتمنى انكم تكونوا توفقتوا في انكم تاخذوا لا كوريكسيون. فهادو هما مجمل الاجابات على التمارين اللي عندكم في لي باج لي دو باج 42 و 43 كونسيرنون هاد الدروس اللي درتو. فهادو هما اللي مقرر انكم تعملوا فيهم الفروض او الامتحانات. نتمنى لكم التوفيق، وان شاء الله تعالى نكون فتكم في هذا الفيديو. ما تنسوش انني تخليو ليا لي كومونتير ديالكم كيفاش تبغيو نخلي لكم لي سميتو الامتحانات ولا الفروض، فاش تبغوني نعاونكم. ما تنسوش انكم تكتبوا الدروس، يعني الاسم ديال الدرس. ما تنعرفش انكم الوقت اللي تنزلوا بغيتو
الاس في تي. الاس في تي شوفوا اش من درس بالضبط حدو وحتى لي باج. الى هنا غادي نكون وصلنا لنهايه الفيديو. Et enfin, mes chers élèves, n'oubliez pas avant de quitter ma vidéo de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage et bonne santé à tout le monde. À la prochaine.